والطيبات والصلوات والطيبات والصلوات والطيبات والصلوات والطيبات السلام عليك السلام عليك السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي أيها النبي أيها النبي ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته السلام علينا السلام علينا السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله وأشهد أن أشهد أن وأشهد أن أشهد أن محمدا محمدا عبده ورسوله عبده ورسوله عبده ورسوله عبده ورسوله আলাউদ্দিন আইএমসি মিডিয়া, কুরআন হাদিসের কথা বলে।